السلام عليكم ومرحبا بكم في قناتكم قيمة مضافة. الفيديو ديال اليوم غادي نشرح لكم فيه كيفية العمل في منصة ريدبابل. أول حاجة قبل ما نبداو غادي نديرو واحد التعريف وجيز على موقع ريدبابل. هذا الموقع هو موقع ديال البرينت اون ديماند، يعني الطباعة عند الطلب. المعنى ديالها يعني اننا حنا غادي نصايبو التصاميم ديالنا، وهاد التصاميم غادي تطبع على بزاف ديال منتجات كامله في لي فيتمون، مثلا في لي تيشيرت ولي سويتشيرت، في لي ستيكرز، ملصقات، كوك دو تليفون، لي بوشيت ديال التليفون، لاغمورال، ملصقات حائطيه بحال السوايع، ديكورات ديال المنزل، لي زونفون اي بيبي، لي زاكسيسوار، وبزاف ديال الاشياء. وهاد الطباعه عند الطلب غادي نفهموها مزيان اللي غادي تسجلوا. اذا بقاو معايا حتى الاخر ديال الفيديو باش نعرفوا كيفاش نتسجلوا وكيفاش غادي نحطوا اول تصميم ديال. قبل ما ندوزو للتسجيل، اول حاجه غادي نجيو الموقع سيميلار ويب وغادي نشوفوا لو ترافيك على هذا الموقع، واش كيدخلوا ليه الناس بزاف ويستاهل اننا نتسجلوا فيه ولا ما يستاهلش. غنجيو الموقع سيميلار ويب، غنديروا ريد بابل وغنشوفوا لي ستاتيستيك. اذا كما كتلاحظوا ان في هذا الموقع في شهر اكتوبر 2019 دخلت ليه 20 مليون شخص، 20 مليون و800 الف. في شهر نوفمبر 2019 دخلت ليه 21 مليون و700 الف شخص، وفي مارس دخلت ليه 18 مليون شخص. يعني هذا الموقع هذا عليه لو ترافيك بزاف، والاكثريه ديال لو ترافيك ديالو الناس اللي كيدخلوا ليه جايين من الولايات المتحده. 43.23% ديال الناس اللي كيدخلوا ليه ناس من الولايات المتحده، 7.76% من اليو كي، من الانجليز، المانيا الى غير ذلك. اذا موقع فيه لو ترافيك بزاف كيدخلوا ليه الناس باش يشريو. اذا على بركه الله نبداو. اول شيء غنديرو ندخلو على موقع ريد بابل، من بعد غادي نمشيو نتسجلو، نضغطو على انسكريفيفو، من بعد ندخلو المعلومات ديالنا، ايميل هنا، نوم ديتيليزاتور، اسم المستخدم، و مود باس. ابخي غادي نضغطو على انسكريفيفو. انا ديجا مسجل، اذا غادي ندخل الكونت ديالي. من بعد ما تسجلنا غادي نمشيو ليديسيون ديال البروفايل ديالنا. نضغطو على كونت وغادي نمشيو بارامتر دي كونت. ابخي بغينا ندخلو التصويره ديالنا هنايا، مبغيناش الحاجه اللي مهمه غادي نمشيو بايمون، موديفي لي زانفورماسيون دو بايمون. هنايا غادي ندخلو لي دوني بيرسونيل ديالنا، لو نون، لو برينون، و لادريس ايميل. ابخي ملي ندخلو لادريس ايميل غادي ناكتيفيو، ندخلو لابوط ايميل ديالنا. الا ما لقيناش لو ميساج جا لينا غادي نقلبو في التراش، في التراش بعض المرات كيجي التراش نقلبوها. ابخي غادي ناكتيفيو لو كونت بحال هكا، غادي نجيو غنديرو اكتيفي لو كونت. من بعد غنجيو ندخلو لادريس فين ساكنين، مدينه، لو كود بوستال. ابخي غادي نجيو لو كونت هنايا عندنا دوز اوبسيون. لوبسيون الاولى هي ندخلو الباي بال. الا كان عندنا الباي بال غندخلو لادريس ايميل باش تسجلنا في الباي بال، ما كانش غندخلو ديال البايونير. دونك ننصحكم بالبايونير احسن. في البايونير هنايا غادي ندخلو لو نيميرو دو سويفي، هو الروتين نمبر، هو نون ديتيليتير دي كونت، يعني السميه ديالكم. وغنديرو تيب دو كونت، غنديرو كونت كورون في لوكا ديال اما لو كونت بانكير ديالكم اللي كاين هنايا ولا ديال بايونير. ابخي غادي من بعد نساليو غادي نديرو انغيستري لي موديفيكاسيون وصافي. مبروك عليكم لو كونت ديال ريد بابل. دابا غادي ندوزو للخدمه نوريكم كيفاش غادي نخدمو. اذا من بعد ما تسجلنا غادي نجيو دابا نبداو الخدمه ديالنا. غنبداو نحطو في لي ديزاين، غنجيو نكليكيو على بروفايل ونكليكيو على اجوتي اون نوفيل اوفر. ابخي غادي نضغطو على اجوتي ا تو لي برودوي، غنكليكيو عليها
نجبدو الديزاين ديالنا. انا ديجا صايبت واحد الديزاين. نضغطو عليه ونخليوه يتشارجا. من بعد باش تابلود الديزاين ديالنا ها هو I am thinking. غنجيو دابا غادي نقادوه في بزاف ديال لي برودوي. كاين لي تيشيرت انواع ديالهم كاملين، وكاين المخدات، وهاد هاد لي برودوي كلهم. هادو لي بوشات ديال التليفون، هادو ماغز ديال الكيسان القهوه والكيسان السراول. حنا ما غنديروهمش كامل. الحاجه اللي ما بغيناهاش غنديروا ليها ديزاكتيفي باش ما تخرجش، لان اي وحده غنديروا لها اكتيفي خصنا ضروري نوليو نقادوها. مثلا اللي عندهم الى عندكم الوقت كلكم تقادوا هادو كاملين عاد تبركوا على اونغيستري لافغ. خصكم تاكدوا بان كل وحده قاديتوها، لان كما كتشوفوا هنايا لي ديزاين ما كيجيوش نيشان، خص ضروري كل وحده نقادوها. اذا كيفاش غادي نقادوها؟ نبداو مثلا بهذه، نبداو بالتيشيرت. غنجيو هادي اكتيفي، هادي كلهم اكتيفي. هادي بغيناها نحطوها تتباع نخليوها اكتيفي. نجيو نديرو لها موديفي، كليكو على موديفي ونجيو نقادوها. نقدروا نصغروها، كنا نصغروها بحال هكا. من هنايا لاطاي ديالها نصغروها، نقدروا نخليوها كبيره بزاف، نقدروا بحال هكا 60% مزيانه. ونجيو نسونطريوها. باش نسونطريوها نكليكيو على هادو فيرتيكال اي هوريزونتال هكا هكا كتسونطرا. من بعد كنختاروا اللون اللي بغينا اللي غادي يجي مع هاد الديزاين. مثلا ميمكنليش نختار باغ اكزومبل الكحل، لان ديجا الديزاين الكحل ولو تكست بالكحل ما غاديش يبان. الا كان لو فون ديال التيشيرت لا كولور ديال التيشيرت بالكحل ميمكنليش لو تكست يبان. اذا غنختاروا شي لون اللي غادي يجي مع لو ديزاين ديالنا. باغ اكزومبل شي لون شويه مفتوح، مثلا هذا. ابخي ملي غنقادوه نديرو ليه ابليكي لي موديفيكاسيون. ها هو مثلا هذا حتى هو الا بغيت نقادو غندير ليه موديفي، نجي نقادو نسونطريه، نقص من لاطاي ولا نزيد فيها على حساب حتى كنبقى الديزاين. ونختار لا كولور نخليوه ابيض، ونسونطريوه فيرتيكالمون هوريزونطالمون. ومن بعد كنديرو ابليكي لي موديفيكاسيون، وكندوز على وحده بوحده. مثلا بغيت نديرهم كاملين غندوز عليهم كاملين وحده بوحده نقادها. اللي ما بغيتش نقادها ندير لها ديزاكتيفي، كليكي على اكتيفي باش ديزاكتيفيها. هذه الا ديجا اكتيفي، هذه لا ديزاكتيفي. اللي بغيت نكاكتيفيها ناكتيفيها. مثلا غادي نحيدو هذه نخليو اكتيفي، نديرو لا موديفيكاسيون، نقصو شويه لاطاي ونسونطريوها. نشوفو كي جات هنا لابيرسي ديالها. هنا كتبان لينا من هنايا كنقادها وكتبان لينا كيفاش لابيرسي ديالها هنايا كيفاش تخرج ملي غادي تطبع. ابخي ملي غادي نسالي غندير ابليكي لي موديفيكاسيون صافي، ندوز عليهم كاملين وحده بوحده. اللي بغيت نحطها تباع نكليكي على موديفي باش نقادها. مثلا هاد لي ماكس هما كيتباعوا بزاف، ندير لا موديفي. هنا غادي نصغرو لاطاي، نسونطريوها هنايا باش تبان، نحطوها شويه. ها هي كتبان كيفاش تخرج في الكاس. نعاودها ندير ابليكي صافي، ندوز عليهم. هادي مثلا ما عندي ما ندير بها، نحيدها، هادي نحيدها، هادي نحيدها، صافي حتى كنسالي. هذه الكراسة نقصو منها
نهبطوها شويه ندوزوها شويه لهنايا. كنقادو كنشوف لابيرسي في هاد البلاصه هادي وكنكليكي على ابليكي لي موديفيكاسيون صافي. من بعد هادي نحيدوها نخليوها، هادي نحيدوها، نحيدو هادي نحيدو هادي ما بينا نديرو موديفيكاسيون حتى هي. نقصو من لاطاي سونطريوها سي بون. ابليكي لي موديفيكاسيون هادي نخليوها، هادو التقاشر نحيدوهم، هادي حتى هي نحيدوها. ومن بعد كنجيو الميديا سيليكسيوني جوسكا دو ميديا. من هاد لو ديزاين ديالنا هو عباره عن شنو؟ واش فوتوغرافي، واش ديزاين إليستراسيون، ولا ديسان، ولا ار نيميريك. حنا هاد لو ديزاين ديالنا هو ديزاين اي إليستراسيون. غنكليكي عليها، من بعد غنجي لهادي نخليوها تو الموند. هادي اس ان كونتوني ادولت، واش هذا يعني خاص بالناس بليس دو 18 لا نخليوه نو، نديرو نو. هنا غادي ناكسبتي هاد لي تيرم ديالهم، هاد البيزنس بوليسي ديالهم، ندير لا نكوشي هادي. وفي الاخير قبل ما نساليو غادي بقات لينا نجيو نديرو تايتل. هنا غنديرو العنوان ديال الديزاين ديالنا ولا التيشيرت ديالنا، التسميه ديالو نحطوه هنايا. وهنا لي تاغز هما الكلمات المفتاحيه، يعني الكلمات اللي من خلالهم الزبون غادي يقلب وغادي يلقى المنتوج ديالنا، التيشيرت ولا اي منتوج، وصافي. وفي الاخير كنجيو وكنفاليديو، كنديرو السيف ورك وكنتسناو حتى كيسالي وصافي. هاد الديزاين ديالنا دابا تابلود، البروسيسوس راه ساهله. اذا هو هذا الديزاين اللي حطينا، غير وليت بدلت لا كولور، بدلتها كحله، بدلت حتى لا كولور ديال لو تكست بيض. ما عجبنيش كي كان في الاول. هما هادو بحال هكا يجيو وصافي. من بعد دابا من بعد ربع ساعه غادي يكونوا لايف، يعني غادي تحطوا للبيع. وقبل ما ننسى، بالنسبه الا بغيتو ندير لكم فيديو على كيفاش نصايبوا الديزاين ومنين غادي ناخذوا الافكار الانسبيراسيون، قولوها ليا في لي كومونتير وندير لكم فيديو على كيفاش نديروا الديزاين من أ حتى ل زد. هادشي اللي كاين. شكرا على المشاهده وما تنساوش تابوناو في لاشين.